بارطاجيو الكراغيله، بارطاجيو يمتعوا بعويناتهم ويتفرجوا في التجليج. هادشي هذا راه فايت صورتو العام اللي داز، غنمتعوهم شي شوية ونزيدو نفقصوهم. بارطاجيو يشوفوا الكراغيله ويمتعوا عويناتهم بهاد الجمال ديال هاد الزليج الفاسي المغربي. ها انتم شوفوا الجلابه الفاسيه كلشي موجود. السلام عليكم، تبارك الله عليك، الله يعاون. السلام عليكم، الله يعاون، تبارك الله عليك. تحياتي خويا، الله يعاون. هذا الثوب ديال ديك قنادر ياك؟ قنادر ديال اش؟ ديال السوسي. ياك ديال السوسي. الجلابه ديال الكندوره. هنا. دابا الصنعة هادي ديال التدرس ياك؟ بارك الله عليك. هادشي عجيب كيفاش كتخدم هادشي هذا، عجيب. الخدمة ديال هادشي هذا معقد. دابا بالنسبة لكم نتوما راه فهمتيني داكشي ساهل، ولكن كاينه من الوراثة. تبارك الله. جد الاب. بالنسبة لحال دابا اللي كيتعلم خصو الوقت شي زويج، خصو الوقت. يعني هاد الوقوف، هاد الطريقة باش تتوقفوا باش كتخدموا، يعني ما تتعياو هذا ما عند الله سبحانه وتعالى. يعني هو ضروري خصك الصبر، الا ما كانش الصبر راه ما غاتخدمش. يعني ضروري تخدم واقف بحال دابا ما تجلسش النهار كامل. النهار كامل توقف، كتوقف غير على جهة وحده، ما كتوقفش على جهة واحدة قدامك ولا واقف عليها. كي قلتي وكتوقفي على وحده والرجل الاخرى كتخدم بها. اللي كنقولوا لهم العصاري هادو، هادي هي اللي كتفتح لنا l'espace اللي هنايا. كنذكروا على باش كتفتح لنا l'espace اللي هنايا. هنا باش كيدوز هادي espace هو اللي تيدوز الخيط. هو كيدوز النزق منه، هو هذا. النزق. هذا كيتسمى النزق. كيجينا البوبين ديال الخيط كنعمرو على هذا، كما كيتسمى الجعال. كنديرهم في هذا كيتسمى النزق. ندخلوهم في هذا الخيط هذا، كنديروهم هنا. شي الطريقة باش كدوز اللي رجع. دابا هذا النزق هذا كيخرج من هنا كيدوز بسرعة للجهة عاوتاني كيرجع الخيط، كيدوز الخيط وكيجيبو باش كيعطينا هذا الثوب هذا هكا. ما شاء الله. وهاد الخيوطه اللي هنايا بحال دابا كيفاش كيتسرحوا هنا؟ دابا كل الخيط هنا. دابا الطريقة ديال الخيوطه بحال دابا كي داخلين هكا، واش كتصوبوا هادشي كامل بيديكم كدوزوه؟ دابا ولا ضروري كتصوب بيدينا. كياخذ وقت داك الشيء. كياخذ وقت. تقريبا اسبوع خصك باش توجد، اسبوع. سيمانه باش توجد بحال دابا. كل خيط كديرو في بلاصتو. شحال هاد الثوب شحال تيكون فيه متر؟ هاد السنة فيها 3 ديال المتر. سيمانه كتاخذ باش لا، سيمانه باش تدخل هاد الخيوط هادو. السيمانة غير باش تدخل هاد الخيوط. باش تدخل هاد الخيوط. باش دير البريباراسيون ديال البريباراسيون ديال الفيبر، ديال الناس. عاد من بعد ملي كدير la préparation ديالها عاد. ملي كتدخل هاد الخيوط كامل عاد تتبدا الخدمة فيها. ما شاء الله. عاد خصها تخدم الخدمة ديال الثوب. هادشي هادي ديال التدريس والله الا صعيب بزاف، معقدة. في هاد النزق هذا، هاد النزق اللي مسمينو النزق بحال دابا هاد، كيفاش كيدوز بواحد السرعه، او كيدوز حتى الجهة لهيه، عاوتاني كيجر ديك ال corde بيديه، عاوتاني كيرجع لهنايا باش كيعطينا هاد الثوب هذا. ما شاء الله، والله يزين الصنعة والله يسر الامور، الله يحضر البركه. هي اللي كتخدم. هذه هي اللي كتضرب النزق كتسديه. كتسديها. والاخرى عاوتاني كتجيبو. هذا راه كاين السكان. السكة. هي اللي كتمشي. كتضربو كتوقف هنايا باش كيمشي بديك السرعه. تبارك الله عليك اخاي، وتبارك الله عليكم، الله يسر الامور والله يزين الصنعة ويجيب التيسير. تبارك الله عليكم اخويا، السلام عليكم. قولوا للكراغيله يدخلوا يزينوا عويناتهم في هذا الشيء هذا ويشوفوا الصنعة ويشوفوا الجليج. دابا غنمشي للجهة لهي باش نصور ديك الجهة عاوتاني ونشوفوا شوية ونسدو. ها فين تنسكن اللي بغا يجي عندي. ها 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 اجيو هاد البلاصة سولوا عليا وانتم تعرفوني. ها هذا الضباغ على جبل زالا، عندنا واحد الجبل تما، يا سلام، هاد المناظر يا سلام. راه في تنكون. المهم في خاطر الكراغيله وبارطاجيو لنا هادشي هذا للكراغيله. حنا تنعرفوا بان الكراغيله هادشي هذا صعيب باش يتحملوه، صعيب باش يتقبلوه، لان هادشي هذا ما عندهمش الريحة ديالو، ديال هادشي هذا عندهم تما في الجزائر. شوف السياح. يا سلام يا سلام على فاس، يا سلام. غنوقفوا دابا هنا، تندخل لواحد البليصه عاد صورة. شوف شوف الزلي، شوف شوف الكراغيله. الكراغيله سدوا فمكم، متبقاوش تحلوا فمكم على سيادكم، سيادكم ما تبقاوش تحلوا فمكم عليهم. شوف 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 كلشي بالزليج اللي. شوف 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 الكراغيله، الكراغيله، شوفوا شوف، بارطاجيو الكراغيله، بارطاجيو بارطاجيو. شوف شوف الشيء هذا، الشيء هذا يكون عندكم. صور. شوف المعلم محمد الحياني الدراز، هذا عاوتاني دراز اخر بحال داكشي اللي شفنا دابا. داكشي ديال التدراس، يا سلام. ها انتم عاوتاني، شوف شوف، تمتعوا تمتعوا الكراغيله. اليوم يومكم، ناركم الكراغيله اليوم، والله الا غتمرضوا اليوم. ها انتم شوف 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 ما شاء الله، شوف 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 ما شاء الله. شوف ها بينوا لنا شي حاجة بحال هادشي هذا عندكم الكراغيله في الجزائر، بينوا لنا وجا الله، بينوا لنا غير الريحة ديال هادشي هذا، ولا غير هادشي هذا يكون عندكم غير مصور في الجزائر، بينوا لنا ماشي كاع مخدوم وكذا، فهمتيني؟ ها يا ديال هذا الشيء هذا ماشي مرسوم ولا هادشي هذا راه الزليج البلدي. ها انتم نقرب لكم، ها شوفوا قطعه بقطعه كيفاش مصور. ها هاد القطعة سميتهم مربع. شوف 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 الجليج كيفاش. ها لا الجزائريين والله لا سنعوانكم اليوم، شغل صعيب عليكم والله الخاطر. شوف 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 ما شاء الله على الشتا كيف دايرة. شوف شوف الهيجان ديال واد الجواهر كيفاش داير. شوف شوف شي راه كنصوروه لكم على بصوت وصوره، ماشي غير هضره، ها ماشي غير هضره ولا هي الزين هادشي هذا. ها الزرابي عاوتاني بلاصة فين كتصنع الزرابي وكذا. مازال نشوفوا شي وقيت ونجيو عاوتاني مرة اخرى. صوروا مع هاد الناس هادو. ها الجلد عاوتاني، كاسكيطات ديال الجلد، يا سلام. السلام عليكم، الله يعاون، تبارك الله عليك. شكرا لك. بسم الله، السلام عليكم. شوف هادشي ديال الجلد عاوتاني. ما تقلبش السمع. لا لا لا، حنا ولاد الصناعة حتى حنايا نجيو نخدموا معاكم كاع الا بغيتو. رحنا ولاد الصناعة كاع. ما شاء الله، الله يسر الامور، الله يجيب تيسر. les كاسكيطات دايرين 120 درهم، هذوك فيهم اللوان قلت. ما شاء الله. كاسكيطات ديال الجلد 120 درهم. ها ديال الجلد، ماشي داك الشيء، ديال الجلد. راكم عارفين الحاجة ديال الجلد كيفاش كتكون. داكشي مخدوم زوين صراحه. ديك الساعة الجلد كيتباع بالديك هي 20 سنتيمتر. الصوانات كذا ديال الجلد، اللي بغى شي حويجه مرحبا به. اللي بغى شي حويجه من هادشي هذا مرحبا به، يصيفط لنا نجيو عند الشريف وكذا. جا واحد المطبخ قال لي علاش ما كيبقاش، قال لي مشي معايا للسوق ناخذ الطالع. السماطي السيارة. وهاد السيكان شحال دايرين هنا؟ كاسكيطات فيهم شي عواطل. خير تام. بغينا شي حويجه نجيو ان شاء الله مورا. بغينا شي كويس كتنجيو مورا. ها لا غير واحد ياك. والله يجيب تيسير معلم. شي حويجه دابا نجيو ان شاء الله. تبارك الله عليك، السلام عليكم. هادشي هذا شكال. ما كاينش بحال دابا مساكن تيقول لك دخل صور، ما كاينش غرام المشكل، تيقول لك دخل مرحبا وكذا، كتوصل غير الباب عندهم بحال دابا تيقول لك دخل مرحبا، غير زيد زيد. ماشي شي ناس بحال دابا كيقول لك لا كذا، ما شوارتيش كذا. شوف عاوتاني هنا الزليج، هنا الزليج. هنا ماشي هادو كيف وريتكم، لا الزليج اللي كيتصنع بحال دابا. شوف الطبالي ديال الزليج كيفاش جاي داكشي مصنع. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام، ما فين كيتنقش. السلام عليكم، تبارك الله عليك معلم، الله يعاون. واش مسموح ندخل نصور شي شوية؟ اهلا اهلا حمزة، تبارك الله عليك، كلشي بخير، الله يسر الامور. راك كتكسر ولا كتخلص؟ ياك. والله يعاون اخي حمزة. البارسا هي بجليجة، برشلونة بجليجة اخاي. انا مصاوي اخاي، انا ماشي بارساوي. ياك. دابا شكون اللي كيفرج لكم هادشي هذا معلم؟ حاجة اللي صعيبة دابا هاد برشلونة مصوبه بتصوراق ياك. والقطبان ما شاء الله. اخي حمزة تبارك الله عليكم معلم، تبارك الله عليك، الله يسر الامور، الله يجيب التيسير. السلام عليكم. طبيله بالخشب ومصوبه بالجليج، مدخلين فيها الزليج وكذا.